اهلا بيكم فيديو جديد وهنتكلم فيه عن تركيب المشاية سبرنت YG 6060. يلا بينا. هنحتاج مقص او اي آلة حادة ونبدأ نقطع الوايرات اللي رابطة كرتونة المشاية. بعد ما فتحنا الكرتونة هنبدأ نخرج كل المحتويات اللي جواها. هنقطع الأفيز اللي رابط جسم المشاية عشان نبدأ نرفعها ونبدأ بعد كده عملية التركيب. دلوقتي هنبدأ نحضر المسامير اللي هنحتاجها في عملية التركيب. هنبدأ نخرج المسمارين الطوال و6 ورد وصمولتين و4 مسامير قصيرين. مجموعة المسامير اللي حضرناها هنحتاجها لتركيب الجنبين. دلوقتي هنبدأ نربط المسامير بالطريقة دي. بعد ما ربطنا كل المسامير هنبدأ نكرر نفس العملية في الجنب التاني. ودلوقتي هنبدأ نربط الكفر اللي بيغطي مقص الصدمات. ودلوقتي هنبدأ نثبت الشاشة عن طريق المسمارين القصيرين وهنربطهم بالطريقة دي. ودلوقتي هنبدأ نركب ملحقات المشاية. هنستخدم أطول مسامير وهنبدأ نركب بنش تمارين البطن. ودلوقتي جه دور جهاز المساج. جهاز المساج المسامير بتاعته بتبقى دايما مربوطة فيه
نبدأ نفك ال3 مسامير بالشكل ده، وبعد كده هنركب عليهم الحامل مرة تاني ونبدأ نربط المسامير بعد كده. دلوقتي هنبدأ نثبت جهاز المساج على جسم المشاية. الحامل اللي احنا ربطناه دلوقتي هنبدأ نثبته في باقي مجموعة الملحقات باستخدام المسمارين الطوال. هبدأ أربط مسمار من فوق وبركب في ظهره صامولة، ونفس الفكرة بالنسبة للمسمار اللي تحت. وبكده يبقى تركيب المشاية انتهى، وتقدر تبدأ تمرينك.